تبغى تنام نومة أهل الكهف وتصحى بنشاط يخلي يومك كله إنجاز؟ الحل مو بحبة منوم، الحل تحت راسك. تخيل معي، تدخل غرفتك، تطفي الأنوار وتغمض عيونك، وتصحى بعد 8 ساعات وانت حاسس انك شاحن بطاريتك 100%. لا رقبة لا كتافك مشدودة، ولا شخير يصحيك أو يزعج اللي حولك. هذا مو حلم، هذا الواقع اللي بيعيشه الآلاف حول العالم مع الوسادة الطبية الذكية. المشكلة اللي نغفل عنها. وليش جسمك يشتكي؟ كثير منا ينام ويصحى وهو مكسر. تدري ليش؟ علميا العمود الفقري والرقبة يحتاجون وضعية معينة عشان يسترخون تماما. الوسادة العادية اللي عندك حاليا تسبب انحناء غير طبيعي للرقبة، وهذا الانحناء يضغط على الفقرات ويضيق مسار التنفس في الحلق، والنتيجة شخير، تقلب مستمر طول الليل، وتوتر في العضلات يخليك تصحى وانت كأنك داخل مضاربة. الحل الذكي، مهندس الراحة بين يديك، الوسادة الطبية الذكية من جنريك. صممت مو عشان بس تسند راسك، بل عشان تهندس وضعية نومك بالكامل. تنفسك بياخد راحته، تصميمها يفتح مسار التنفس، يعني قل وداعا للشخير المزعج واستمتع بأكسجين يدخل صدرك بكل سلاسة. وداعا لآلام الرقبة والكتف. تدعم رقبتك بشكل مثالي وتوزع وزن رأسك بالتساوي، كأنها مرتبة صغيرة مخصصة لرقبتك. عظامك في وضعها الطبيعي، تحافظ على التقوس الطبيعي للعمود الفقري وتمنع انحناء الرأس للأمام عشان تضمن استقامة صحية وانت نايم. فوم ميموري يفهمك، مصنوعة من فوم عالي الكثافة، يعني هي اللي تتشكل على وضعيتك، مو أنت اللي تتأقلم معها. لكل الأوضاع، سواء كنت تحب تنام على جنبك، ظهرك، أو حتى بطنك، هي مرنة وخفيفة وتتأقلم معك في كل حركة. ليش العالم كله توجه لها؟ هالوسادة صارت ترند عالمي عند الناس اللي تهتم بصحتها، لأنها ببساطة غيرت جودة حياتهم. كنت أصحى يوميا بصداع وألم في كتافي، جربت كل أنواع المخدات، بس من يوم استخدمت هذه الوسادة اختفى الألم تماما. صرت أصحى وأنا أحس إني صدق نايم. سلمان من عملائنا اللي غيرت الوسادة نومه. وش اللي بيوصلك في البوكس؟ ما نبي نعطيك وسادة وبس، نبي نعطيك تجربة استرخاء ملكي. واحد، الوسادة الطبية الذكية بأبعادها المثالية، 62 في 37 في 12 سنتيمترا. اثنان، قناع العين الفاخر، هدية منا عشان تعزل العالم الخارجي وتدخل في عمق النوم فورا. ثلاثة، غطاء ناعم وفخم، تقدر تفكه وتغسله بأي وقت عشان تبقى وسادتك نظيفة ومنعشة. كيف تستخدمها؟ بسيطة جدا. حط الجزء العميق تحت رقبتك، استرخي، وإذا تحب الظلام التام البس قناع العين، والباقي اتركه للوسادة، هي بتعرف كيف تريحك. تستاهل نومة تليق بتعبك. لا تخلي يومك يضيع بسبب نومة غلط.